بدون لحمة وبدون فراخ، أكلة مصرية قديمة أصيلة ومش كتير هيعرفها. بتوع ايجيبت هيقولوا عليها جرين بودنج، المصريين هيقولوا عليها بصارة. أول حاجة بنجيب الفول ده من عند أي عطار، ده فول مدشوش، ده بيكون شكله أنا غسلته كويس جدا ونقعته لمدة ساعة. هحط عليه بصلة متقطعة 4/4 كده، واحط عليه 5 أو 6 فصوص من التوم. هنحط كمان عليه شبت وكزبرة وبقدونس أخضر. وبعد كده هنحط بقى قرن فلفل حامي او قرن فلفل رومي وواحدتين من ورق النعناع كده لو موجود عندك، مش موجود مش هيأثر خالص. هحط عليهم ميه لغايه ما تغطيها كده بالشكل ده، وهولع عليها النار على نار متوسطه مايله لهاديه لغايه ما الفول المدشوش بتاعنا يستوي ويتحول لبصاره، وده بيكون شكله. هضربه في الخلاط بعد ما يبرد شويه، وفي الخلاط احسن من الهاند بلندر كمان. هنجيب بقى حله نظيفه ونحط فيها معلقتين كبار كده حلوين من السمنه البلدي او السمنه العاديه اللي بتستخدميها، ونحط عليها بصل متقطع بالشكل ده. البصل ده هنحمره، هناخد منه جزء والجزء التاني هقول لكم هنعمل فيه ايه. هنحمر البصل كويس جدا لغايه ما يبقى لونه ذهبي. لو انت من الناس اللي بتحب الاكلات الشعبيه المصريه القديمه، ولو كنت لسه عروسه جديده ومش عارفه الاكلات دي، سايبالك بقى كنز. لينك تطبيق موجود في اول تعليق او في البايو، هيعلم اي بنوته ازاي تعمل اكل مصري اصيل قديم. لينك التطبيق ده مجاني وبيشتغل بدون انترنت، ومحدش يفتي ويقول لي ده برسوم، انا اللي منزلاه عندي على الموبايل قبل ما اتكلم معاكم. حملي التطبيق ده بقى وادعيلي. زي ما انتم شايفين بعد ما حمرنا البصله زي كانه بصله الكشري كده، هناخد جزء منها كبير قوي يعني 3/4 كميه البصل، والباقي هننزل عليه بالبصاره بعد ما ضربناها في الخلاط. بصوا لما بنضربها في الخلاط بيبقى قوامها كريمي كده وتحفه. بعد ما بنضربها في الخلاط بنحطها بالشكل ده، نحط عليها بقى شويه ملح، كزبره ناشفه، رشه بسيطه من الكمون ورشه بسيطه من الفلفل الاسود، وهنقلب كل ده كويس جدا، وهتملحي الملح المناسب ليكي. هي كده بقت جاهزه خلاص. هنبتدي نغرفها في الاطباق اللي هناكلها فيها او اطباق التقديم. طبعا هي بتتاكل ساقعه وبتتاكل دافيه وبتتاكل سخنه، بتتاكل بكل الحالات. جهزي لها بقى البصل الاخضر كده والبتنجان المخلل وشويه خيار مخلل كده وشويه خضار جنبيها، بيبقى طعمها تحفه. من اجمل الاكلات اللي بجد بحبها. ربع كيلو الفول المدشوش عمل ال3 اطباق اللي انتوا شايفينهم دول. هنزينهم بقى بالبصل المتحمر اللي احنا شلناه في الاول، وبنقدر ناكلها بقى في اي وقت، طعمها يجنن وريحتها تجنن.